ولا يجي هنا حدايا ولا شي حاجه. انا قلت النمر والله اعلم. وهاد الواد اللي كاين هنايا فيه جوج ديال التماسيح. يلاه سولت واحد السيد مع قريتها في Google Maps بلا كاتبين هنا في واحد مكتوب واحد اللعيبة كاتبين بلا راه كاين التماسيح هنا في هاد. البارح وصلت للبلاصه هادي بالليل، غنوريكم. كاين واحد الواد هنايا لتحت، كاين هاد الواد هذا وكاين الطريق هنايا. المهم هي طريق غير صغيرة. جاو عندي البوليس دابا ما شافونيش البارح بالليل، جا عندي قال لي راه ممنوع تنعس هنايا وداكشي، مع كاين النمر. وانا البارح بالليل والله الا سمعت شي حاجة كانت تدور هنايا مع جوج الليل، هو امتى كيخرج. المهم بحال هذوك الوقيتات، فاش واحد الوقيته خوات الطريق ما بقى كيدوز حتى واحد نص ساعة، واحد شوية كنسمع بحال الحجر كيطيح هنايا وكتبان لي شي حاجة كتمشى هنايا. والله العظيم انا طالق ودنيا ولا يجي هنا حدايا ولا شي حاجة. انا قلت النمر والله اعلم. وهاد الواد اللي كاين هنايا فيه جوج ديال التماسيح. يلاه سولت واحد السيد مع قريتها في Google Maps بلا كاتبين هنا في هاد الواد، سولته ويقول لي راه كاينين جوج ديال التماسيح هنايا. نزلت عمر لما تلاقى مع تمساح. مع دابا عاودت رجعت لل National Park Corbett، ها هو كاين غير هنايا، كاين على يدي اليمنى، بحال درت عليه واحد الدورة بحال هكا، وكبير هاد ال National Park. البارح فاش سمعت داك الحيوان كيدور هنا، عرفتي بقيت مرايح داير بحال هكا ما كنتحركش وطالق ودنيا كنشوف شنو كاين. يعني هادشي مشي الصوت شوية كيعاود يرجع الصوت، يعني هاد الحيوان اللي كان هنا يعني ماشي واحد الوقيته ما تبقاش تسمع الصوت صافي تقول راه مشى وتخرج، صافي ما تخرجش. الا حسيتي بشي حيوان شي بلاصة ابقى حتى الصباح. هما كيخرجوا مع هذاك الجوج، ما بين الجوج حتى ل5 الصباح فاش كتخوى الطريق صافي ما كيبقى في الطريق حتى والو، تما فين كيخرجوا الحيوانات المفترسة. الولاية ديال اوتراخاند هي اكثر ولاية فيها الحيوانات النموره وهداك الشيء. الجنوب كاينين كاين ماشي بحال هنا، هنا بزاف يعني الناس كيبقاو يقول لك راه كاينين الحيوانات. في الجنوب تلقى مثلا غير des National Park كيما كتلقاهمش حدا كيخرجوا للطريق وحدا الناس. دابا مشيت فطرت في ال village، تلاقى واحد السيد كيهضر ب l'anglais ويشرح لي بلا راه واحد البقرة قتلها الفهد léopard البارح بالليل، 100% هو اللي سمعتو نزل البارح بالليل جا كيدور حدايا تمايا.